بسم الله، نكملوا التصحيح ديال الامتحان الجهوي الموحد ديال 2023 ديال جهة الداخلة والذهب. الفيديو اللي فات كان فيه التصحيح ديال الجزء الاول اللي فيه l'exercice الاول ديال les statistiques و l'exercice الثاني ديال les fonctions. دابا غادي نديرو l'exercice الثالث ديال les équations مع les inéquations مع système d'équations. واخا، في l'exercice كيف ما كتشوفوا هنايا، résoudre les équations suivantes: 3 عامل x زائد 1 زائد 2 كتساوي x زائد 5، وعندنا معادلة ثانية x ناقص 2 عامل 3 x زائد 1 كتساوي 0. صافي، اوكي، ندوزو l'exercice رقم 1، résolution ديال المعادلة الأولى اللي هي 3 عامل x زائد 2 كتساوي x زائد 5. نديفلوبيو هاد l'expression هادي، donc 3 عامل x، donc هي 3 x زائد 3 نضربها بجوج كتساوي x زائد 5. donc هنايا 3 x زائد 6 كتساوي x زائد 5. donc 3 x غنجيبو لها x، لان في المعادلات كما كتعرفوا كنجمع المجاهيل في واحد الجهة والعدد في جهة واحدة اخرى. donc هاد x كانت positive غترجع ناقص x كتساوي، هنايا كانت عندنا 5 غتبقى 5، زائد 6 كانت في الجهة الاخرى غنحولوها لهنا، donc غترجع ناقص 6. 3 x ناقص x اللي هي 2 x كتساوي 5 ناقص 6 اللي هي ناقص 1. donc x شنو كيساوي؟ هاد جوج اللي هي ضرب x غترجع لهنا، غترجع قسمه، donc ناقص 1 على 2. هذا الحل ديال المعادلة الاولى. بالنسبة للمعادله الثانية مكتوبة على شكل x ناقص 2 عامل 3 x زائد 1 كتساوي 0. عدد نضرب واحد العدد كيعطينا 0، donc اما هذا العدد كيساوي 0، اما هذا العدد كيساوي، اما هما بجوج كيساويو 0. donc هذه المعادلة كيكون عندها جوج ديال الحلول اللي هما x ناقص 2 كتساوي 0 او 3 x زائد 1 كتساوي 0. صافي، جوج المعادلات بمجهول واحد، ساهلين. donc هاد x كانت ناقص 2 غترجع ليها ترجع زائد 2، donc x كتساوي 2، هذا الحل الاول، او 3 x زائد 1 نحولها ليها ترجع ناقص 1، donc x كتساوي ناقص 1 على 3، لأن 3 عملية الضرب كما قلنا كنحولوها لجوج ترجع قسمة. donc هادو هما الحلين ديال هاد المعادلات. صافي، ندوزو دابا لل système، السؤال الثاني، résoudre l'inéquation suivante. donc جوج l'inéquation هي 3 x زائد 1 اصغر من ناقص x زائد 5. donc كما العادة المجاهيل في واحد الجهه، donc 3 x، هاد ناقص x غنحولها ترجع زائد x، نفس الاشارة ديال اصغر من. واحد غنحولوها لهيه غترجع ناقص واحد، وهاد الخمسة في بلاصة، donc 5 ناقص 1. 3 x زائد x اللي هي 4 x اصغر من 5 ناقص 1 اللي هي 4. donc x غنحولو هاد 4 اللي ضرب x غترجع ناقص، donc 4 على 4، donc x اصغر قطعا من 1. في la solution كنقولو la solution de cette inéquation est tous les nombres كي دايرين اصغر قطعا من واحد، donc strictement inférieur à 1. واش نمشيو système d'équations. سؤال رقم 3، عندنا x زائد y كتساوي 5، 2 x زائد 3 y كتساوي 12. donc هذا السؤال رقم 3، x زائد y كتساوي 5 و 2 x زائد 3 y كتساوي 12. donc طبقوا اي méthode بغيتو، soit combinaison linéaire، soit substitution. المهم هنايا باش نوازنو هادي تولي عندنا بحال x بحال y، بحال x ديال المعادلة الاولى بحال x ديال المعادلة الثانية. فاش خصنا نضربو هنايا في ناقص جوج باش تجينا ناقص جوج x، وتكون عندنا هنا جوج x باش ناليمينيو x ونخدمو ب y. donc هنا فين ناقص جوج x هي ناقص جوج x، ناقص جوج زائد y donc هي ناقص جوج y، ناقص جوج في 5. ما تبقاوش نساو هاد الخمسة هادي. هادشي اللي كيكون هنا، كاين اللي كيضرب هادي ويضرب هادي ويحبس وكيغلط هنا. donc خصنا نضربو في جميع الجوانب ديال المعادله. donc ناقص جوج في 5 donc هي ناقص 10. صافي، المعادلة الثانية اللي هي جوج x زائد 3 y كتساوي 12، غنجمعوهم بجوج، نديرو عملية الجمع. donc ناقص جوج x زائد جوج x automatiquement تعطينا 0، هنا ناقص جوج y زائد 3 y غتعطينا y، وهنا 12 ناقص 10 اللي هي جوج، donc نيشان y غتعطينا جوج. غنمشيو للمعادله الاولى لان هي اللي ساهله باش نختصر شوية الوقت. donc عندنا x زائد y كتساوي 5، غنعوضو y بالقيمة ديالها، donc x زائد جوج كتساوي 5، x كتساوي هاد جوج غنحولوها لجوج، donc غتجينا 5 ناقص جوج، x كتساوي 3. هذا الحل ديال le système d'équations. نمشيو le problème رقم 4. Dans un supermarché, on vend les bananes à 10 dirhams le kilo et les pommes à 15 dirhams le kilo. Ali a acheté 5 kilos des deux fruits. يعني بجوج ديال les fruits خدا 5 كيلو. اوكي. Pour un total de 60 درهم. Donc كيفاش غنديرو هاد la solution؟ الا هضرنا دابا حنايا شنو مطلوب؟ Combien de kilogrammes Ali a-t-il acheté de chaque fruit؟ صافي، واخا، هذا السؤال رقم 4. Donc دابا حنايا غنديرو choix، اول étape choix de l'inconnue. OK، choix ديال l'inconnue. دابا عندنا جوج ديال les inconnues تما، عندنا ال banane وعندنا التفاح. صافي، نعاودو هادي بالدارجة باش كلشي يفهم. دابا فواحد ال supermarché ال banane كيدير 10 دراهم والتفاح كيدير 15 درهم. علي جا شرا 5 كيلو من هاد جوج ديال الحوايج اللي هما ال banane والتفاح، 5 كيلو. Donc الا عطينا x قلنا هما les bananes و y هما les pommes، شحال خدا هذا من كيلو؟ Donc x خدا ال banane زائد التفاح، خدا 5 كيلو. Donc x ديال ال banane و y ديال les pommes، خدا 5 كيلو. صافي، دابا شحال كيدير، شحال الثمن ديال التفاح وشحال الثمن ديال ال banane؟ دابا عطينا x ال banane، ياك؟ عطينا x ال banane، donc x شحال الثمن ديالها؟ 10 درهم، donc 10 x. و y اللي هي les pommes شحال كدير؟ كدير 15 درهم. صافي، 15 درهم. شحال خدا؟ خدا 60 درهم. المجموع ديال الاثمنه ديالهم هما 60 درهم. صافي، دابا هادي choix l'inconnue، هاد l'étape هادي mise du système d'équations. صافي، mise du système d'équations. دابا نديرو la résolution ديال l'équation، résolution de l'équation. صافي، اذا الا بغينا نقسمو، الا بغينا نقارنو هاد المعادله، هاد ال système d'équations مع ال système d'équations اللي قبل، هاد ال système d'équations اللي هو x زائد y كتساوي 5، ياك؟ و 10 x زائد 15 y كتساوي 60. هادي المعادلة الثانية غنقسمو الاطراف ديالها كاملين على 5. صافي، 10 نقسم على 5 شحال كتساوي؟ هاد المعادلة خلاص ما غنديرو لها والو، donc كتبقى x زائد y كتساوي 5. المعادلة الثانية 10 نقسم على 5 اللي هي 2 x، 15 مقسوم على 5 اللي هي 3 y، و 60 مقسوم على 5 اللي هي 12. باش كتفكركم هاد المعادلة هادي، هاد ال système d'équations هادي بال système d'équations اللي حليناه قبل. Donc selon la réponse du question numéro 3، x قلنا شحال خرجت لنا؟ X كانت خرجت لنا 3 و y خرجت لنا 2. صافي، donc هاد x 3 و y 5 y 2 هما les kilogrammes ديال ال banane والتفاح اللي شرا هاد علي. X قلنا هما les bananes و y اللي هما les pommes. Donc شرا 3 كيلو ديال ال banane و 2 كيلو ديال les pommes. ندوزو دابا السؤال l'exercice رقم 4 ولا التمرين رقم 4. هذا كما كتلاحظوا عليه 6 نقاط. Dans un repère orthonormé OIJ, on considère les points suivants. اللي هما 4 1، هذه les coordonnées ديال A، 2 5 les coordonnées ديال B، 3 2 les coordonnées ديال C. صافي، placer les points A B C dans un repère OIJ. غناخدو ورقة مسطرة باش نزربو شويه، نرسمو واحد المعلم. على اساس غناخدو هاد les carreaux، هذا centre O I و J. صافي، دابا غادي نمشيو représenter les points قدامكم، les points باش تشوفوهم. واخا، A عندنا 4 1، donc 1 2 3 4 نطلعو بواحد، donc هادي النقطة A. Ça marche. B 2 5، donc 1 2 1 2 3 4 5، donc هادي النقطة B. و C 3 2، donc 1 2 3 1 2، هادي النقطة C. صافي، هادي la représentation ديال les points. ندوزو السؤال رقم 2. Déterminer les coordonnées ديال le vecteur AB. OK، جوج les coordonnées ديال le vecteur شنو كنديرو؟ Donc AB، donc les coordonnées ديال AB كتكون من x و y. Donc AB كيفاش كنديرو؟ كناخدو ال coordonnées ديال B اللي هو x ديال B ونقصو منو x ديال A، وعاوتاني في les ordonnées نديرو y B moins y. A. نعوضو ان B، x ديال B هي 2 و x ديال A هي 4، donc ناقص 4، و y ديال B 5، y ديال A 1، donc ناقص 1. 2 ناقص 4، donc ناقص 2، و 5 ناقص 1 اللي هي 4. هادو les coordonnées ديال ال vecteur AB. صافي، هادي بالنسبة للسؤال 2. السؤال رقم 3: calculer la distance AB. La distance AB، مادام calculينا le vecteur AB، donc المسافة AB شنو كتساوي؟ racine carrée ديال x ديال AB au carré plus y ديال AB au carré، اللي هي 4 au carré. ناقص 2 au carré اللي هي 4، و 4 moins 4 اللي هي 16، donc 16. 4 زائد 16 هي 20. صافي، إلا بغينا نختزلو ممكن نكتبوها على شكل 4 في 5، donc racine carrée ديال 4 في 5، و 4 كتعرفو بأن هي 2 مربع مضروبة في 5. هاد ال racine carrée كيمشي بهاد la puissance carrée، donc AB كتساوي 2 racine carrée de 5. صافي، هذه la distance AB. السؤال 4 كيقول: vérifier que l'équation réduite de la droite AB est y كتساوي ناقص 2 x زائد 9. Donc l'équation réduite ديال la droite كيفاش كتكتب؟ على شكل y كتساوي ax زائد b. صافي، كيفاش كنحسبوا a؟ حيت هذه ديال AB، donc عارفين les coordonnées ديال A ديال B، donc a كتساوي y ديال B moins y ديال A على x ديال B moins x ديال A. y ديال B كتساوي 5 ناقص y ديال A كتساوي 1، x ديال B كتساوي 2، x ديال A كتساوي 1، كتساوي 4، 4. صافي، غنappliquيو 5 ناقص 1 اللي هي 4، 2 ناقص 4 اللي هي ناقص 2، ناقص 4 على ناقص 2، donc a كتخرج كتساوي ناقص 2. نعوضو a في l'équation réduite، donc y كتساوي ناقص 2 x زائد b. قد نبدا ناخدو نقطة من هاد جوج نقاط اللي هما A أو B، وحدة فيهم كافية. Donc ناخدو A اللي الإحداثيات ديالهم عارفينهم، les coordonnées ديالهم هما 4، 1. صافي، غنعوضو y ب1 و x غنعوضوه ب4، donc ناقص 2 في x اللي هي 4 في 4 زائد b. صافي، ومن هنا غنقدرو نجبدو b، donc 1 كتساوي ناقص 2 في 4 اللي هي ناقص 8 زائد b. هاد 8 نحولوها لهاد الجهة، donc كترجع 8 زائد 1 كتساوي b. Donc b شحال كتساوي؟ كتساوي 8 زائد 1 اللي هي 9. صافي، ونعوضوها في l'équation، هي y كتساوي ناقص 2 x زائد 9. هذه هي l'équation réduite ديال AB، وهادشي اللي مطلوب نبينو هنايا. Ça marche. واخا، السؤال رقم 5 كيقول: vérifier que les points ولا que le point M 3 3 هو le milieu ديال AB. Donc غادي نشوفوا كيفاش كنديرو كنحسبوا les coordonnées ديال ال milieu ديال واحد جوج نقاط عارفين les coordonnées ديالهم. Donc 5، coordonnées ديال ال milieu اللي هو M، milieu ديال اش؟ ديال AB. Donc les coordonnées ديالنا شنو غيكونوا؟ هو x ديال A زائد x ديال B على 2، عاوتاني y ديال A زائد y ديال B على 2. نعوضو x ديال B هي x ديال A اللي هي 4 زائد x ديال B اللي هي 2 على 2، و y عاوتاني y ديال A اللي هي 1، صافي، زائد y ديال B اللي هي 5 على 2. هذه ديال A. Donc هنا 4 زائد 2 هي 6 مقسوم على 2، donc هي 3. 1 زائد 5 هي 6 مقسوم على 2 هي 3. Donc M les coordonnées ديالهم هما 3 3، وهذا الشيء اللي هنا مطلوب نبينه، 3 3. السؤال رقم 6. السؤال رقم 6 قال لك: soit T la translation du vecteur AC. صافي، باش كنقولوا T هي la translation du vecteur AC، اذن l'image ديال C بهاد la translation، l'image ديال A بهاد la translation هي C. صافي، دابا بهاد la translation اللي هي AC، construire le point E l'image ديال B par la translation T. نرجعو la figure اللي رسمنا قبل. Donc عندنا هنا A وعندنا C، و la translation اللي غنحتاجوها في هاد التمرين هي AC، اللي هي هادي، هي هاد ال vecteur هذا. صافي، هاد ال vecteur AC. دابا حنايا شنو باغيين؟ باغيين l'image ديال B اللي هي E. صافي، يعني غنمشيو ل B، غنهزو هاد la translation نحطوها في B، صافي، باش نلقاو E. صافي، عندنا بزاف ديال les méthodes، بزاف ديال les méthodes. صافي، احسن méthode الا بغينا نرسمو، donc دابا حنا عندنا AC، donc هي AC و l'image ديال B هي E، donc هاد ال vecteur AC خصو يكون كيساوي ال vecteur BE. صافي، لان C l'image ديال A و E l'image ديال B، donc هادو متساويين، donc parallèles. Donc هاد الرباعي ACE. EB كيفاش غيكون؟ غيكون parallélogramme الى اخره. Parallélogramme، كيفاش كنرسمو un parallélogramme؟ الاضلاع اللي متقابلين كيكونوا متساويين. Donc ممكن ناخذ بركه، نشد هنايا هاد المسافة هادي ديال A، ياك؟ انطلاقا من A غنمشي ل B وغنرسم واحد النصف قوس في الاتجاه ديال AC. في الاتجاه ديال AC شنو غيكون الضلع المقابل؟ دابا عندي AC، انا رسمتها اللي هي B ل E، الضلع المقابل اللي هو AB، من AB هي عاوتاني C. Donc غنشد هاد AB هادي وغادي نمشي ل C ونشوف فين تلاقى. كتلاحظوا انهم تلاقاو هنا، هذه هي النقطة E. صافي، دابا هكا غنكون رسمت E. الا بغيت نرسم هاد ال vecteur BE، غيكون عندي هاد جوج ديال les vecteurs، قلنا متساويين، اذن هما parallèles، عندهم نفس le sens وعندهم direction parallèle وعندهم نفس les normes، يعني نفس القياس. هذا بالنسبة للسؤال ديال la construction. سؤال b، déterminer l'image A، l'image ديال A par la translation T. قلنا AC هي T، alors l'image de A est C par la translation T. صافي. Montrer que l'image ديال، دابا شوف هاد السؤال هذا كي داير. Montrer que la droite delta اللي عندها هاد l'équation réduite -2x + 8 هي l'image ديال la droite AB، l'image ديال la droite AB par la translation T. فهمت؟ دابا AB هادي 6، donc هادي B رسمناها فوق la figure، donc C بقات لنا C. قلنا دابا عندنا l'équation réduite ديال AB شحال كانت قبيله؟ كانت هي y كتساوي -2x + 9. صافي، هادي ديال B، هادي ديال AB. دابا الا كانت هادي هي la droite AB لان كتمر من A ومن B، و C هي l'image ديال A و E l'image ديال B. اذا l'image ديال la droite AB شنو غتكون؟ غتكون هي AC، غتكون هي AC. فاش كيكون عندنا واحد la droite وكنديروا لها l'image ديال ديك la droite بواحد translation، كتعطينا une droite parallèle مع ديك la droite origine، يعني هاد la droite EC parallèle مع AB. Donc هاد la droite AC ولا EC، جوج ديال les droites parallèles، كيفاش كتكون هاد m ديالهم هادي ولا a ديالهم؟ هاد ال coefficient هذا ديال la droite ديال l'équation de réduction، ديال le coefficient ديال l'équation réduite، كيفاش كيكون؟ كتكون m ديال AB تساوي m ديال EC. Donc l'équation réduite ديال EC غتكون y كتساوي -2x + b. صافي، بقينا نقلبوا على b. هذه l'équation ديال EC، يعني كتمر من النقطة C، و C عارفين les coordonnées ديالها اللي هما 3 2، معطيانا في التمرين. Donc كيكفي نعوضو x و y. Donc y ديال C هي 2، x ديال C هي 3، وتبقى لنا b اللي غنقلبوا عليها. Donc 2 هنا -3، -2 في 3 اللي هي -6، نحولها ل j، donc كترجع +6، كتساوي b. Donc b شحال كتساوي؟ 6 زائد 2 اللي هي 8. Donc شنو غتولي عندنا هاد l'équation ديال EC؟ هادي غنحاول نعوضو b، donc y كتساوي -2x زائد القيمة ديال b اللي هي 8، وهادشي اللي مطلوب نبينو هنا. صافي، ندوزو دابا l'exercice رقم 5 اللي كيقول ABCDEFGH est un cube، يعني مكعب، tel que AB كتساوي 9 سنتيمتر. AB هو واحد الضلع من المكعب، donc اللي كنعرفوا ان المكعب كيكونوا الاضلاع ديالو كاملين متقايسين. السؤال رقم 1 كيقول montrer que AE عمودي على le plan EFH. صافي، باش نبين لكم الشكل بعدا شنو فيه، عندنا القاعدة الفوقانيه اللي هي ABCD، القاعدة الثانية هي EFGH، والارتفاع هذا ارتفاعات بربعه، واحد منهم اللي هو AE. صافي، هذا AE هذا بغينا نبينو بانه عمودي على le plan اللي تحتاني اللي هو EFH. صافي، باش يكون عندنا واحد المستقيم عمودي على واحد ال plan، شنو كنديرو؟ كنبينو بان داك المستقيم عمودي على واحد جوج ديال المستقيمات au moins يكونوا كينتميو لذاك le plan. صافي، donc دابا عندنا شنو نقدروا نقولوا؟ On a A B C D E F G H، un cube، ياك؟ Donc في هذا le cube شنو عندنا؟ عندنا AE عمودي على القاعدة اللي لتحت، والمستقيمات اللي كاينين في القاعدة هما EF، وعندنا حتى EH، نقدروا نقولوا عمودي حتى على EH، صافي. وهاد EF و EH هما اللي كيكونوا le plan EFH. Donc هاد EF كتنتمي ل EFH و EH كذلك كتنتمي ل EFH. Donc هاد المستقيم عمودي على هاد جوج المستقيمات، اللي هاد المستقيمات كيكونوا هاد ال plan. Donc هاد AE عمودي على le plan EFH، صافي. هذا السؤال رقم 1. ندوزو السؤال رقم 2. Calculer EG، calculer EG. عندنا EG اللي هو le diamètre ديال القاعدة التحتانيه ديال le cube، صافي. هنايا في le cube القاعدة ديالو، يعني جميع الزوايا اللي كيشكلوا هذه القاعدة هذه كتكون قائمه. Donc هنا F زاوية قائمة و H زاوية قائمه. Donc يعني ممكن ناخذ هذا المثلث هذا EFG ونخدموا فيه على اساس ان F زاوية قائمه. فاش كيكون عندنا مثلث عنده زاوية قائمه، ممكن نخدموا ب le théorème de Pythagore ونخرجوا EG اللي هنايا غيكون هو l'hypoténuse ديال هذا المثلث. Donc المثلث غيكون داير بحال هكا، ياك؟ بحال هكا. المهم عندنا زاوية قائمة هنايا، هذه زاوية قائمة هنايا، هنا G، هنا F، هنا E، وهذه زاوية قائمه. Donc هذا l'hypoténuse. Donc on a EFG un triangle rectangle en F. Rectangle en F. Alors, selon le théorème de Pythagore, on a، إلا مازال عاقلين، ال théorème de Pythagore كيقول بأن l'hypoténuse au carré اللي هو EG، EG au carré شنو كيساوي؟ كيساوي الضلعين، مجموع ديال الضلعين au carré اللي هما GF au carré زائد EF au carré. Donc قلنا الاضلاع ديال le cube كلهم متقايسين، والاضلاع في الاول قلنا AB كتساوي 9 سنتيمتر، يعني بحال هذا بحال هذا. Donc هذا 9، 9 مربع زائد 9 مربع، صافي، 9 مربع كتساوي هي 81 زائد 81، بس 81 اللي كتساوي هي 162. قلنا EG مربع كتساوي 162، donc EG كتساوي racine carrée ديال 162. الا بغينا نختزلوها، 162 اللي هي racine carrée ديال 81 في جوج، donc هي racine carrée ديال 81 fois racine carrée ديال جوج. 81 هي تسعود مربع، هاد المربع يمشي لنا ال racine carrée، donc غتبقى لنا تسعود racine carrée ديال جوج. Donc EG كتساوي تسعود racine carrée ديال جوج. دابا خصنا نبينو بان AG كتساوي تسعود جذر ثلاثة. دابا هنا عندنا هنا A، عندنا هنا E، وعندنا هنا G، وهاد AE عمودي على EG، وحنا بغينا AG، صافي. EG حسبناها هي هادي، و AG هو ضلع كيساوي 9 سنتيمتر. Donc selon Pythagore غنخدمو عاوتاني هادي، صافي. Donc هنايا غادي نرسم لكم هاد المثلث داير بحال هكا. هنا عندنا الزاوية قائمة في E، هنايا G وهنا A. دابا هادي حسبناها كتساوي 9 جذر جوج، هادي ضلع ديال المكعب كتساوي 9، وهادي غادي نحاولوا نلقاوها. دابا هذا الضلع المقابل للزاويه القائمه، donc هذا هو l'hypoténuse. Donc selon Pythagore غنديرو AG مربع شنو كتساوي؟ كتساوي AE مربع زائد EG مربع. AE مربع اللي هي 81، اللي هي 9 مربع، زائد هادي شنو كتساوي؟ كتساوي 162، 162، صافي. هاد 162 اللي هي جوج في 81 زائد 81، ياك؟ إذن ممكن نقولوا 3 في 81، صافي. هادي AG مربع. Donc AG شنو غتساوي؟ غنحيدو هاد ال racine carrée لهاد G، هاد ال carré غيولي racine carrée، donc racine carrée ديال 3 fois 81. Donc بحال غنقولو racine carrée ديال 81 fois racine carrée ديال 3. غير قسمنا هادي، racine carrée ديال 81 هي 9 في racine carrée ديال 3. Donc AG كيساوي 9 racine carrée ديال 3. هادشي اللي مطلوب نبينو هنايا، d'accord؟ واخا، نمشيو للسؤال رقم 3. Montrer que le volume ديال la pyramide A، شوفوا مزيان هنايا في la figure، A E صافي F G H، كي دايرة القاعدة ديالو اللي هي E F G H، اللي هي عبارة عن مربع الضلع ديالو 9، صافي. وعندنا الارتفاع هنايا هو AE حتى هو 9، لان هذا un cube، صافي. اذا العلاقة باش نحسبوا V. شنو كتساوي؟ كتساوي هي القاعده، المساحة ديال القاعدة اللي هي 9 au carré مضروبة في 9 ديال الارتفاع مقسومة على 3، صافي. Donc 9 مربع هي 81 مضروبة في 9 على 3، donc V غيخرج لنا هي 243 سنتيمتر. هادشي اللي مطلوب نبينو، صافي. دابا هاد la pyramide A، نفس الراس، A E prime F prime G prime H prime، اللي هي هاد، واش كتبان لكم ولا لا؟ اللي هي هادي A E prime F prime G prime H prime، يعني هاد الهرم الصغيور هو واحد la réduction، ياك، obtenue ديال هاد la grande pyramide، ياك، بواحد le rapport de réduction اللي هو 1 sur 3، صافي. Calculer V prime، V prime ال volume ديال هاد la pyramide الصغيره. هذا السؤال الرابع. Donc V prime شنو كيساوي؟ Donc ديما كنقولوا هي K. هاد K شنو هو؟ K هو le rapport de réduction مضروب في V الكبير، يعني V ديال la pyramide الكبيره. Donc V prime شنو كتساوي؟ هنايا le rapport ديال réduction اللي هو 1 على 3، donc 1 على 3 اس 3، donc هنايا اس 3 fois V اللي هي حسبناها قبل، اللي هي 243. Donc V كتساوي 1 اس 3 اللي هي 1، 3 اس 3 اللي هي 27، 1 على 27 مضروبة في 243، donc هي 243 على 27. Donc V prime كيساوي 9 centimètres cubes. هذا هو l'exercice الاخر في هذا الامتحان الجهوي ديال الدورة ديال يونيو 2023 ديال جهة الداخلة والذهب. كنتمنى تكونوا غاديين بخير وعلى خير في les préparations ديالكم، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.